مساء الخير عليكم يا شباب. النهارده جايين نعمل لكم حلقه عن ملخص الجوله الاولى من الدوري المصري. زي ما الحلقه بتاعت توقعات مباريات الجوله الاولى من الدوري المصري قلت لك ان كل حلقه في اخر كل جوله هنعمل تلخيص للدوري وللمباريات كلها، ونتكلم عموما عن اللي حصل في الجوله، ونقول لك اسوأ حكم وافضل حكم واحسن لاعب واسوأ لاعب والكلام ده كله. فتعالى نخش في حلقتنا على طول. المباراة الأولى كانت ما بين وادي دجلة ونادي بيراميدز في مباراة افتتاحية. نادي بيراميدز أنا قلت لك في حلقة التوقعات أتوقع تعثر نادي بيراميدز، وقد كان وحصل تعثر نادي بيراميدز. أقول لك ليه يا عم الحاج؟ بيراميدز متعود في أي جولة بيبتديها إنه بيتعثر، زي مثلا مباراته ضد بتروجيت اللي كان صاعد حديثا برضه السنة اللي فاتت، اتعادل 1-1 بهدف شكويدي وهدف تاني لبيراميدز تقريبا، مش فاكر على ما أتذكر، يسجله إبراهيم عادل. وهنا بقى نيجي النقطة، بيراميدز بيتعثر في أول الجولات، لكن بيراميدز بيبتدي يفوق في الجولات اللي بعد كده وبيعمل مستويات كويسة. ولكن أنا أعتقد السنة دي هتكون سيئة جدا على بيراميدز، لأنه ما دام أنت عملت كل حاجة السنة اللي فاتت، السنة دي مفيش دوافع، لأن أنت نادي مش جماهيري، فمفيش دوافع أصلا للجمهور ولا في تحفيز. وبعدين بعت لعيبة بقيمة إبراهيم عادل اللي هو هيأثر عليك، وجبت لاعب برازيلي تقريبا من الفلبين مش من البرازيل، لا راسم مواش ولا تحس إنه برازيلي أصلا. فعشان كده بيراميدز اتعثر امام وادي دجله اللي قدم ملحمه بعد طرد وليد الكارتي احقاقا للحق، ولحد ما اتطرد لاعب برضه من وادي دجله كان وادي دجله هو المسيطر وكان الافضل في اللقاء. فلقاء ندي التحيه للمدرب محمد الشيخ مدرب وادي دجله ونادي وادي دجله، ونقول له قدرت توقف نادي بيراميدز اللي هو بطل دوري ابطال افريقيا بشكل جامد جدا وحجمته. فكانت مباراه كويسه جدا من وادي دجله. المباراه الثانيه كانت الزمالك وسيراميكا كيلوباترا، او سيراميكا كيلوباترا والزمالك، لانه ماتش سيراميكا كيلوباترا. مباراه شفنا ضغط من سيراميكا في اولها، وكره في العارضه من فخري لطايف فجرت العارضه. ولكن نصيحتي لعلي ماهر، انت يا كابتن علي ماهر انت مش هتدخل بالكره الجون، انت هتفضل تباصي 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 لحد ما تروح للجون. يعني مثلا لا، مش كده، في تسديدات وفي لعب تاني وفي لعب مباشر، كل الكلام ده ما بيحصلش. انت عايز تلعب كره التيكي تاكا وانت معكش لعيبه بالامكانيات دي، ومعاك خط دفاع كحول وعواجيز ما ينفعش يلعبوا مع بعض. يعني انت حسين السيد، رجب نبيل، سعد سمير، الناس دي كلها معديه الثلاثينات، ازاي الناس دي جنب بعض؟ ما البدني بتاعهم وقع. عشان كده جول ناصر منسي جاء من غلط للدفاع، اللي هو مش قادر يجاري اللعب السريع والريتم السريع، البدني بتاعهم وقع كان. فكان ناصر منسي ابتدى بالتهديد. بعد كده من جول عالمي لمحمد شحاته بيختم اللقاء بيه وبتنتهي المباراه وياخد رجل المباراه محمد شحاته في مباراه مميزه جدا من نادي الزمالك، وبدايه بتقول لنا انه يانيك فيريرا مش داخل يهزر مع نادي الزمالك، والصفقات هتفرق مع نادي الزمالك بشكل كبير. وانا عجبني جدا لمسه ادم الكايد واللاعب اللي هو عبد الحميد مهالي. فهنا هنقوله ماتش كويس جدا، 10 من 10. افضل حكم في المباراه دي محمود البنا بصراحه، يعني بكل امانه من المباريات الجيده جدا لمحمود البنا، واداء كويس من الفرقتين عامه، وكانت مباراه قويه. عشان نروح للمباراة اللي بعد كده، ديربي البحر الأحمر وديربي المصري والاتحاد السكندري، وأنا اللي مش عارف ليه مش عاملين له استوديو تحليلي. مباراة زي دي بدون استوديو تحليلي، بدون سخط جماهيري، ازاي؟ لأن المباراة دي جماهيرية. المباراة دي كانت أفضل مباراة في الجولة تعتبر أصلا ما بين مصري واتحاد سكندري، فرقتين ليهم قيمتهم ليهم تاريخهم. ما ينفعش أنا كقناة راعية وقناة بتراعي أكل عيش للجمهور ما أعمل لهمش استوديو تحليلي. حتى انت كنت عامل استوديو تحليل للزمالك وسيراميكا، روح على القناه الثانيه اعمل استوديو تحليلي للمباراه دي. مباراه كويسه جدا للي اتفرج عليها، اللي ما اتفرجش عليها وكان مشغول بمباراه الزمالك، واغلب الناس كانت مشغوله بمباراه الزمالك. لكن المباراه دي كان فيها كوره من المدرب نبيل الكوكي مدرب النادي المصري، كان بيلعب كوره تيكي تاكا وكوره مميزه جدا وكوره ممتازه جدا، والمصري كان هيسجل حوالي دستة اجوال. وبرده احقاقا للحق الاتحاد السكندري مع كابتن احمد سامي عاملين تيم كويس وكانوا بيلعبوا كوره كويسه وكانوا قريبين جدا انهم يسجلوا في النادي المصري اكتر من مره. ولكن المباراه انتهت 3-1 لصالح النادي المصري في مباراه مميزه جدا وفيها حاجه مميزه. عبد الرحيم دغمو جناح شمال عالمي، جناح شمال على قدر النادي المصري، جناح شمال قدم مستويات مميزه. ونبيل الكوكي مدرب هيكون الحصان الاسود للدوري السنه دي، والنادي المصري مش هيبقى خصم سهل على اي حد يواجهه. والنادي المصري مش هيكون خصم سهل على اي حد بيواجهه، لان النادي المصري عنده كتيبه من اللاعبين وعنده مدرب اسمه نبيل الكوكي مدرب كويس جدا ومدرب هيفرق مع النادي المصري. فاعتقد ان النادي المصري هيكون حصان اسود. وزي ما قلنا دغموم سجل هدفين، واللاعب اللي هو عمر الساعي المعار من النادي الاهلي اللي ما كانش بيعمل حاجه في النادي الاهلي، جه النادي المصري سجل جول عالمي وعمل شقلباز
مع انه في الاهلي كان بيقعد على الكرسي بعجل، فانت ما تعرفش ايه اللي حصل له. فعمر الساعي جاب جول عالمي برده ما يقلش عن جول شحاته في حاجه. ولو كان في جماهيريه بتتفرج على الماتش بتاع المصري والاتحاد السكندري كانوا ادوا عمر الساعي افضل هدف في الجوله، لانه مر من واحد واثنين وثلاثه ورزعها في مرمى محمود جنش، وكوره سجل منها الاتحاد ايضا. غلطه كبيره من الحارس عصام ثروت، اللي الحارس محمود حمدي اتصاب فبيكافئوا المصري بينزلوا الحارس عصام ثروت اللي بيكافئوا نبيل الكوكي يعني. راح خلاهم يلبسوا جول بشكل مثير للشفقه بشكل كبير. وعشان نروحوا للمباراه اللي بعد كده واللي كانت هي المقاولين ونادي زد. المباراه دي فيها حاجه غريبه، فيها تفصيله غريبه حصلت من الحكم. نادي المقاولين نادي زد ابتدى التسجيل عن طريق ركله جزاء، ركله جزاء غير صحيحه بالمره اصلا اللي سجل منها نادي زد الهدف، فابتدى بعلي جمال سجل الهدف الاول. نيجي بقى للحاجه الثانيه بقى، المقاولين العرب بيسجل هدف، بترجع الكره من راس المدافع اللي هو بتاع زد، المفروض راجعه من راس الخصم، خلاص بقى مفيش اوفسايد، فالتاني لاعب المقاولين بيحطها في الجول، فبيلغوا الجول. فانت ما تعرفش التحكيم كان شارب ايه في المباراه دي، عشان بعد كده نادي زد يسجل الهدف الثاني في مرمى المقاولين العرب ويقتل المباراه، والمقاولين ما يقدرش يعمل حاجه. عشان بعد كده نروح للمباراه اللي هربانه من الدرجه الثانيه، مباراه سموحه وطلائع الجيش. مباراه سجل فيها نادي سموحه الهدف الاول عن طريق بابا بادجي. بابا بادجي اللي هي الكوره اصلا ما دخلتش المرمى. يا حكام يا عمي يا اللي ما بتشوفوش يا اللي قاعدين على الفار، احنا بندفع ليكوا فلوس تقعدوا على الفار عشان تحسبوا جول ما دخلش، الكوره ما عدتش الخط، راحوا ضميركم واتقوا الله يا حكامنا يا اللي ما بتفهمش يا حكام يا متخلفه. في المباراه دي حصلت كوارث جامده جدا. يعني دلوقتي نادي سموحه هسجل هدف مش موجود اصلا، فتمام حسبنا له هدف. فطلع الجيش جاب مهاجم اردني فسجل الهدف اللي هو التعادل عشان تخلص المباراه تعادل. ولكن مباراه ممله بشكل تخلي الواحد يكره الكره المصريه اساسا. فنخلص منها ونخش على المباراه اللي بعد كده. المباراه اللي بعد كده كانت مباراه منتظره، فيوتشر والنادي الاهلي، مودرن سبورت والنادي الاهلي. النادي الاهلي الشوط الاول ضاع منه في الهبق في الوباء، مفيش اي حاجه في الشوط الاول لا للمودرن ولا للنادي الاهلي. عشان نيجي للشوط الثاني، عرضيه من عرضيات زيزو المميز بيها واللي بتخلص اهداف احمد رضا، يرشق كره بدماغه في المرمى. عشان بعد كده تحصل المفاجاه، تحضير غلط من مصطفى شوبير لكريم فؤاد لكره بتتقطع، لا يروح حسام حسن مهاجم نادي فيوتشر يسجلها هدف. وطبعا هدف يسأل عنه خط الدفاع بالكامل. ونروح للحاجه الاهم بقى في العشر دقايق اللي بعد كده، في مفاجاه محدش كان متوقعها على البال ولا على الخاطر، علي الفيل يرشق مصطفى شوبير جول، وغلطه كبيره جدا من دفاع النادي الاهلي اللي بيعمل كوارث، فيسجل منها علي الفيل جول. الهدف الثاني تبقى 2-1 لمودرن سبورت في مفاجاه مدويه ما كانش حد متوقعها. عشان بعديها بكام دقيقه يرجع احمد سيد زيزو من فاول يدي رفعه، ياسين مرعي المتالق يرشق في المرمى هدف. كالعاده فكرني بمحمد عبد المنعم وعلي معلول، الثنائيه دي كانت متميزه جدا. وادي ثنائيه زيزو وياسين مرعي عشان الاهلي يتعادل في مفاجاه مدويه للدوري كله، انك بنجومك بتيمك تتعادل قدام مودرن سبورت اللي ليهم كل الاحترام والتقدير. ولكن نيجي النقطه، الحكم طارق مجدي في المباراه دي كان عليه بعض علامات الاستفهام، ركله جزاء على جريدي شار، اهداف بتحتسب وهي فيها فاولات. في حاجه غريبه جدا في المباراه دي من طارق مجدي اللي هو اسوأ حكم معانا في الجوله النهارده. بحرق لكم المفاجاه من اولها. عشان نروحوا للمباراه اللي بعد كده، الاسماعيلي وبتروجيت. مباراه ملهاش اي 60 لازمه، انتهت بالتعادل السلبي، وكالعاده الاسماعيلي كان مفشوخ طول المباراه وفي الاخر اتعادلوا سلبي. عشان نخشوا على المباراه اللي بعد كده، كهربة الاسماعيليه ونادي الجونه. كهربة الاسماعيليه كانت نازله بتهاجم، كانت نازله تعمل اللي عليها. نادي الجونه كان بيدافع وبيلعب على المرتدات لحد ما جت كره لمهاجم الجونه بيسجلها هدف بطريقه وتنتهي المباراه بفوز الجونه 1-0 على كهربة الاسماعيليه في اول التحام قوي كهربة الاسماعيليه في الدوري. عشان نروح للماتش اللي بعد كده اللي هو البنك الاهلي وغزل المحله، في مباراه ملهاش 60 لازمه ايضا تنتهي بالتعادل السلبي 0-0. عشان نختم بمباراه فاركو ونادي انبي. وفاركو بالسوشيال ميديا بتاعته حتى انبوبه انها هتفجرها، في الاخر مفيش حد انفجر غير ان الجمهور اتفقعت مرارته والمباراه انتهت بالتعادل السلبي 0-0. وانا ليا سؤال هنا وتلميح، انديه الشركات انتوا ايه لازمتكم معانا؟ انتوا جايين تتعادلوا 0-0 وخلاص؟ انتوا جايين تقرفونا
جايين ترازونا في حياتنا، عايزين انديه جماهيريه، عايزين انديه بتلعب على المكسب، عايزين انديه بتصدر لعيبه زي بتروجيت زي انبي زمان، انما مش انديه شركات داخله تقرفنا وخلاص. عشان بعد ما خلصنا الليله دي كلها نخش على تشكيل الجوله في الحته المهمه بتاعتنا. تشكيل الجوله الاولى من الدوري المصري، هنقوله في حراسه المرمى. اعتقد على ما اعتقد يعني الحارس احمد مسعود حارس الجونه، ونروحوا للباك اليمين. طبعا الباكات اليمين كتيره في الدوري، وباكات اليمين عملت اليوم عملت لكن انا هختار احمد هاني باك رايت سيراميكا كيلو بطرة. في خط الدفاع انا هختار ياسين مرعي وهختار علي الفيل، هم يكونوا قلوب الدفاع في الجوله دي. باك شمال محمود بالتايج، خط النص المدافع محمد شحاته، خط النص المهاجم ناصر ماهر، وجنبه انا اعتقد يعني محمد علي بن رمضان كان مقدم مباراه ممتازه مع النادي الاهلي في اول مبارياته في الدوري المصري. عشان نروح للخط الهجومي واللي فيه حيره كبيره جدا، ولكن جناح يمين احمد السيد زيزو لانه صنع هدفين، جناح شمال دغموم لانه سجل هدفين، راس حربه. وهنا استوقفتني حاجه، انا مش لاقي راس حربه اقول عليه راس حربه الجوله، انا مش لاقي مهاجم عندنا عدل، مفيش مهاجمين تملى العين. من بعد اسامه ابو علي الدوري مهاجمينه قل بشكل كبير، وده اعتراف لازم نعترفه رغم كل المشاكل. من بعد اسامه ابو علي المهاجمين قلت جودتها في الدوري المصري، ما بقاش عندنا مهاجمين كواليتي عالي. ولكن للاسف يا اما هنختاروا بابا بادجي يا اما هنختاروا حسام حسن، لان الاثنين دول هم اللي سجلوا، ولكن اختار حسام حسن لانه سجل في النادي الاهلي برضه، دي حاجه كبيره. فدي كانت تشكيله الجوله. المدرب الجوله بقى المدرب علاء عبعال مدرب نادي غزل المحله، بسبب لقطاته وتحيته للجمهور وحبه للجمهور في المباراه دي هنختار علاء عبعال مدرب الجوله. الحكم الافضل في الجوله محمود البنا حكم مباراه الزمالك وسيراميكا كليوباترا. الحكم الاسوأ في الجوله هو الحكم طارق مجدي حكم مباراه الاهلي ومودرن سبورت، عليه اخطاء كبيره جدا، وحكام الفار كلهم بلا استثناء كلهم حكام سيئه، مفيش حد الافضل. عشان نروح لحته مهمه ثانيه، اسوأ مدرب في الجوله يكون معانا خوسيه ريبيرو مدرب النادي الاهلي، انه معاه تيم جامد وما قدرش يكسب، فيستحق عن جداره اسوأ مدرب في الجوله. فلحد هنا احنا وصلنا للنهايه. ما تنساش تخرج من الحلقه قبل ما تديلنا اللايكات بتاعتك كده، وبترزع لايكاتك لايكاتك لايكاتك، وكتر من لايكاتك وشيراتك، واكتب كومنت، وما تنساش تشترك في القناه وتفعل جرس التنبيهات قبل ما تخرج من الحلقه. واوعى تنسى تصلي على النبي وتدعي لاخواتنا في فلسطين ان ربنا يزيل عنهم الغمه اللي هم فيها. لحد هنا وصلنا للنهايه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.